غنبداو بهذا 2020 الدوره العاديه ديال سيونس فيزيك. Exercice الثاني شنو قالوا لنا تما propagation des ondes, recopier le numéro de la question et écrire parmi les affirmations proposées la lettre qui correspond à la réponse juste. يعني هنا كاينه واحده اللي صحيحه، نختاروا فقط واحده اللي صحيحه. في الاول شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا lors de la propagation d'une onde A, il y a transport de la matière et il n'y a pas transport de l'énergie. يعني تنتقل الماده وما كتنتقلش الطاقه. B, il y a transport de l'énergie et il n'y a pas transport de la matière. كاين transport d'énergie، الطاقه كتمشي كتتحرك، و il n'y a pas transport de la matière، ما كاينش الماتير ما كتحركش. C, il n'y a ni transport de la matière ni transport de l'énergie، ما كيتحرك حتى واحد فيهم ما كيمشي. D, il y a transport de la matière et de l'énergie، بجوج بيهم كيمشيو مع بعضيتهم. حنا عندنا في التعريف شنو عندنا؟ موجة ميكانيكية هي انتشار تشوه في وسط مادي مرن دون انتقال للمادة. يعني كاين ترونسبور دو لينيرجي، ماتير ما كترونسبورتاش ما كتحركش، سون ترونسبور دو ماتير. صافي. اذا شكون هو هنا اللي صحيح؟ هو بي. il y a transport de l'énergie ياك، il n'y a pas transport de la matière. وكنا شرحنا هيدا، قلت لكم بحال مثلا عندنا واحد الحبل بحال هيدا، هذا الحبل هذا اذا لوننا مثلا شبرنا واحد الموطع ولوناه بلون احمر ياك، شبرنا ديك الحبل وعملنا له هيدا، شنو غادي يوقع؟ ديك اللون الاحمر واش كيبقى في موطعو ولا كيمشي مع الطاقه؟ في موطعو، واخا كيطلع يعني الطاقه كتمشي، الانرجي كتمشي، ولكن الماتير كترجع كامله للموطع. صافي. ثانيا قالوا لنا une onde est dite transversale si une onde est dite transversale si la perturbation se fait dans la même direction qu'elle est de la propagation. يعني كتكون عندهم نفس الاتجاه، perturbation التشوه والانتشار كيكون عندهم نفس المنحى. هذا B, elle se propage dans le vide، تنتشر في الفراغ. واش كتنتشر في الفراغ؟ C, la perturbation se fait perpendiculairement عموديا à la direction de la propagation، عموديا على اتجاه الانتشار. D, la propagation se fait sans amortissement. شكون اللي صحيحه هنا؟ السي، حيت حنايا كنعرفوا بان الموجه الترانسفيرسال هي المستعرضه. الموجه المستعرضه كيكون اتجاه، هي دي موجه مستعرضه كيكون اتجاه تشوه لا بيرتورباسيون عمودي مع اتجاه الانتشار بروباغاسيون. كتنتشر هيدا وكتشوه هيدا، يعني كيكون تعامد، يعني اتجاه تشوه عمودي على اتجاه الانتشار. اللي صحيحه هي سي، لا بيرتورباسيون سو في بيربونديكوليرمون à la direction de la propagation. 3 le son est une onde. اصلا قبل ما يقولوها حنا كنعرفوا بان الموجه الصوتيه موجه ميكانيكيه كتنتشر في الماده في لا ماتيير، وهي طوليه لونجيتودينال. صافي. هنايا قالوا لنا الكترومagnétique ولا ميكانيك ترانسفيرسال عمودي مستعرضه، ولا ميكانيك لونجيتودينال كي سو بروباج دون لو فيد. الصوت ما كينتشرش في لو فيد. اللي صحيحه تما هي سي. اذا ميكانيك لونجيتودينال، ميكانيك يعني كتنتشر في الماده في لا ماتيير اللي هي السائله ولا الغازيه ولا الصلبه، وطوليه. عندنا هذا 3. رابعا lors de la diffraction d'une onde il y a modification de la fréquence، يعني ملي كتوقع دائره الحيوط كاين تغير في الفريكونس، كاين تغير في لا سيليريتي السرعه، كاين تغير في لا لونغور دوند. ولا دي لا فريكونس لا لونغور دوند et la célérité ne sont pas modifiées. اللي صحيحه هي دي، حيت حنا شنو كنعرفوا بان الموجه الوارده انسيدونت والموجه ملي كتوقع ظاهره الحيوط والموجه المحيده كيكون عندهم ميم كاركتيرستيك، كتكون عندهم نفس في اللي كاينه هنا هي اللي هنا، لاندا اللي هنا هي لاندا اللي هنا، فريكونس اللي هنا هو اللي هنا. صافي. اذا اللي صحيحه تما هي الدي. the last question في هاد الاسئله هادو هاد الكيو سي ام قالوا لنا هنايا on considère un point M de la surface de l'eau où se propage une onde progressive. Ce point M reprend le même mouvement
que celui de la source S, avec un retard temporel tau. La relation entre l'élongation du point M et celle de la source A, واش A ولا B ولا C ولا D، حنا شنو كنعرفوا؟ العلاقة اللي كتجمع بين source، طبعا ما كيطلبوش منكم فيريفي ولا شي حاجة، تختاروا صافي، باش ما كاينش يسمك التعليل، بلا تعليل. اس بدلاله ام ولا ام بدلاله اس. شوف هذا السورس كنسيبوا الحصه كطيح هنايا، هذا السورس يعني الموجه مشات هايده، هذا هو المنحى المباشر ياك. اذا كانت اس اون فونكسيون دو ام كنعملوا زائد، اذا كانت ام اون فونكسيون دو اس كنعملوا ناقص. تماك شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا لا ريلاسيون اونتر ليلونغاسيون الاستطاله د ام et celle de la source S، يعني M et celle de la source S. إذا اللي صحيحة هي Y MT كتساوي شنو كتساوي لنا تما؟ عطاونا الخيارات راه هما Y S غنعملو تي واش ناقص ولا زائد طو؟ غنعملو ناقص صافي، حيتاش ام اس رجعنا غادي نعملو ناقص. هادو هما الاختيارات باش نمشيو للجزء الثاني. أجل سما الله يبارك فيك. قالوا لنا هنايا la point S d'un vibreur crée une onde progressive sinusoïdale de fréquence n à la surface libre de l'eau d'une cuve à onde. مزيان. L'onde ainsi créée se propage sans amortissement ni réflexion avec une célérité V كتساوي 0.25 المتر باغ سكوند. يعني عندنا هنايا V كتساوي السرعة V كتساوي شحال كتساوي تما؟ 0.25 المتر باغ سكوند. اوكي. وشنو عطاونا؟ عطاونا تما هذا الشكل هذا. أواني إلا ميراثك. هذه سيبنا الحجرة هنايا بحال السطال، هذا السطال ملي كنشوفوها من فوق، سيبنا الحجرة هنايا عملت لي الموجات، يعني طول الموجة شكون هو؟ لندا هو من راس للراس، هذه هي لندا من راس هذا ولا هذا اللي بغينا صافي، هذيك هي لندا. الأسئلة ديالنا اللي قالوا لنا السؤال نمبر 1 قالوا لنا en exploitant باستعمال الشكل figure ci-contre déterminer la longueur d'onde lambda. اولا خصنا نجبروا لندا علامه استفهام. هما شنو عطاونا تما؟ عطاونا جوج مربعات بحال هيدا، جوج الموجات كيساويو 1 سنتيمتر. برافو، جوج كيساوي 1 سنتيمتر. يعني هنايا جوج لنداوات شحال كيساويو حسب الشكل؟ جوج لندا كتساوي 1 سنتيمتر. يعني لندا شنو كتساوي؟ 1 على 2 سنتيمتر اللي هي 0.5 من سنتيمتر للمتر كنضربو في 10 أس ناقص اخ جوج د المتر. مزيان. ثانيا شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا نجبروا ان trouver la fréquence n. حنا عندنا في وعندنا لندا، العلاقه اللي كتجمع بيناتهم حنا كنعرفوا بان عندنا في كتساوي لندا ان، عندنا في كتساوي لندا على تي، وعندنا في كتساوي دي على دلتا تي، وعندنا تي كتساوي 1 على ان، وان كيساوي 1 على تي. صافي. شكون اللي غادي نستعملوا؟ مادام عندنا في وعندنا لندا اذا غنستعملوا هذه الاولى. قلنا لدينا في كتساوي لندا فوا ان، اذا ان كتساوي الضرب كيرجع قسمه في على لندا. تطبيق عددي ان كتساوي في شحال هي؟ 0.25 على لندا اللي هي 0.5 10 أس ناقص 2 0.5. الله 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 الله. هذه لو بغينا ما نستعملوا شي ماكينه الحساب مثلا، شكون هي هذه؟ اذا ضربنا في 100 وقسمنا على 100 بحال ما وقع والو، ولا نطلع صدقتي ذكي ليا بيبا الشطرنج.
هنايا صافي اسمح لي حسيت براسي غبي في هذه اللقطه. انت جديد تطلع على هنا شنو كترجع؟ شحال ترجع؟ شحال؟ 250 ولا 25؟ 25 على 0.5 هي 250 على 5. شحال هي 250 على 5؟ هي 5. 250 على 5 هي 50 د الهرتز. ها الشطرنج هذا والله لا بحال الشطرنج. شنو عملناها مثلا العرض الباطئ. شوف العرض الباطئ شحال اللي كنت نعمل انا. شوف علاش خسرت نضرب مثلا في 10 أس 2 10 أس ناقص 2 بحال اللي ما عملت والو. شنو كنت غادي نعمل؟ كنت غادي نمشي هذه مع هذه في هذه شحال هي 100. هذه في هذه هي 25 فهمت. هذه في هذه هي 100 في هذه هي 25. قالت لي 0.5 عاود اذا ضربت في 10 بيبا كاين بزاف الطرق. عيب 10 في 10 أس ناقص 1 عاود شنو كيوقع هنايا؟ كضرب هذه في هذه شحال هي؟ هذه في هذه كترجع 5 وهذه ملي كتطلع من فوق كترجع 10. هذه فوق ملي كتطلع من فوق كترجع 10 و10 في 25 250 على 5 هي 50. تكنيك ثلاثة شنو قالوا لنا؟ On considère un point M de la surface de l'eau situé à une distance d que تساوي 5 cm de la source S. Calculer le retard temporel taux de mouvement de M par rapport à celui de la source S. يعني هنا نعمل العلاقة الغوتار تومبوريل التأخر الزمني. العلاقة التأخر الزمني طو كتساوي علاقة مباشرة اس ام على في. يعني طو كتساوي اس ام شحال عطاوها لنا تما هي ديك المسافة دي. هي المسافة دي حتى شنو قالوا لنا تما؟ un point M de la surface de l'eau situé à une distance D de la source S. يعني اس ام هي دي. هي دي على في تطبيق عددي. دي شحال هي؟ 5 سنتيمتر نرجعوها بمتر نضربو في 10 أس ناقص 2 على في. شحال هي في؟ 0.25. نلعبوا مع هذه عاود 0.25 شحال كتجي لنا؟ نلعبوا معها شي حاجه. نهبطوا هذه لتحت غادي نهبطوها لتحت 10 أس ناقص 2 كنهبطوها لتحت 10 أس 2 10 أس 2 في هذيك هي 5 على 25. 5 على 25 شحال هي؟ 1 على 5. ها؟ 1 على 5. 5 على 5 5 على 25 شحال هي؟ 1 على 5 هي 1 على 5 هي 0.2 هلا 1 على 5 0.2 الوحدة هي السكند. رانا نفيريفيو قلنا هذه ضبطنا هنا كترجع 5 على 25. 5 على 25 هي 1 على 5. 5 على 25 هي 1 على 5. 1 على 5 هي هذيك. باش تتأكد ضرب هذه في 5. 5 في هذه هي 1 اللي كانت من فوق. ياك نزيدو نزولو الوسواس. لا بلا ما كاين 1 على 5. 1 على 5 شكون هي 1 على 5؟ هي 1 على 5. لا 1 على 5 شوف 1 على 5 شحال قلنا 0.2 ياك. يعني 0.2 في هذه خصها تكون كتساوي 1. 1 خصها تكون كتساوي 0.2 في 5 و5 0.2 هي 1. صافي نخدموا عقلنا شويه السياله العصبي.